الله يخليكم ما تدخلوش في des dettes، ما تعطيوش شيكات، ما. شي قلت وانا في الاول، انا راه ماشي entrepreneur، انا راه فوق entrepreneur بالرجوله. انا رائع جدا. ندير واحد ال réaction تاريخية اليوم في stream، وقيلا مع 2 الليل، خليها على الله. هو المشكل ديالك، و bien sûr الا بغيتي تقول لنا سميتك ولا ال nickname، شحال في عمرك ال nick. وشنو هي الخدمة اللي كنتي خدام فيها؟ واحد القضيه، بالنسبة كان شي خدمه، قول لي ما ذكرش اسماء الشركه، داك الشيء على لا، ما ذكرش الشركات ولكن ذكر على لي الميدان. على ذكر لي قبل ال domaine. السلامة ديالو بطبيعة غير ال domaine، غير ال domaine. واخ انتم. داصر داصر الدراري. دابا هو عنده واحد الاسلوب ديال الهضره، شكال عنده واحد الاسلوب ديال الهضرة زوين الدري، بحال تحس بيه تيدوي بكل ثقة في النفس، تيدوي بكل ثقة في النفس. السلام عليكم كاملين. عليكم بلال السلام خويا، خويا. merci beaucoup على هاد الله يكرمك. l'opportunité باش نبارطاجيو ونهضروا مع الدراري مرحبا وفين بك. ديسكوتيو على هذا المشكل. مرحبا بك خويا. شكرا. والاخ حتى هو، شكرا بزاف على les messages اللي بارطاجيتي مع الدراري. انا اليوم هو جيجي عليه دار شي حوايج وتا مول طاكسي، ولكن ما عجبتنيش ديك الطريقه. خويا مول طاكسي، ما ديرش داكشي اخويا، صافي اخويا، قال لك ديني دي، بقاش تشوف راسك. وتا هو ما خصوش يجبد هذيك، ما يتحلش الفيديو. ديني يا خويا بلا فيديو، ما نديرش فيديو، غادي تشديني. وباش يشديني من حقه اخويا، ديك العربية بالرجوله ترعو، تا هاد مول الطاكسي ترعو. دير فيديو اخويا، ديرو. ما غادي نكون شوية ماشي l'avocat du diable، mais انا غنهضر من ال perspective ديال مول شركه، ديال انا في عمري 27 عام. perspective كاين ال front، كاين perspective، هو جميع النواحي، بحال قلتي جميع النواحي. الدراري تتشد لي حاجة كدورها، تشوفها من التحت، من الفوق، فهمتيني؟ هادي هي perspective. كاين في كازا، هذه واحد 5 سنين ولا 6 سنين، كريت واحد la société ياك، وعندي فيها بزاف ديال المشاكل في الخدمه، وعيطت لكم déjà المهم باش نبارطاجي معكم هاد المشاكل، وحتى باش ندوز واحد le message، حيت دابا قبيلة في ال live بزاف ديال الدراري كيهضروا على اساس العبوديه، كيسحابهم بلي العبودية راه كاينه غير في ال salariat. ثقوا بيا الاخوان ان شوف، هذا كذوب، حيت العبودية كاينه فيهم بجوج. من اي ناحية تيقولها هو؟ ما عرفتش. انا زعما en tant que شي واحد stream ما فيش العبوديه، وكاين اللي الله يعفو اليوم دي عباد، عباد خاصو يطلع على دار واحد اخر ويلحس فيه وكدا، هادوك هما العبوديه. ما انا حنا بحالنا حنا عامين stream، تصور معايا دابا واش يقدر شي واحد بحالي انا دابا، شي واحد بحالي انا دابا، الدراري streamers، دير رسالة لاي واحد streamer، واش فاش دوزتي انت عامين في stream كنتي كضرب 10 د ال views؟ شحال ما تتفرج فيها دابا؟ 3 د ال views. عامين ديال stream، عامين، عامين، عامين د stream، 3 د الناس اللي تيتفرجوا. تيقد عليها انت؟ والله ما كنحبس برا يلا. ولكن صراحة دار واحد المشكل، هو ما كنتش كنلوح في، ما كنتش الاخر، ما كنتش كنلوح في انستغرام وداكشي، ولكن تيق بيا، تيق بيا عاود تيق بيا، ما تقدش على هادشي اللي درت. ما قد عليه حتى شي streamer في المغرب، ما يقدش على هادشي اللي ضربت عامين وما حبستش، وما عمري فكرت بان غنحبس ولا. عامين stream، حتى هاد الناس اللي كيتفرجوا باش تكون عارف. ولكن الرجال ما تلحس حتى شي واحد، ما تنطلب من حتى شي واحد شي حاجه. الرجال خدام على راسي. السلام عليكم الدراري. 5 سنين ولا 6 سنين هو خدام راسو في libéral، تلاقيت مع des ناس اللي خدامين راسهم في وضعية ديال العبودية اكثر من الناس اللي خدامين عند شي حد اخر. وغادي نشرح لك. هذه وجهه نظر، اشرح لنا اخويا. المهم هي راه ماشي زعما ماشي وجهه نظر ولا شي حاجه، mais عملية حسابيه. واقع. ساهل. واقع. d'accord. دابا اي واحد كتعرفو خدام عنده un salaire، شنو هو اخيب حاجة تقدر توقع؟ هو طرد تعسفي وانه غيمشي يدير يتابع داك السيد في المحكمة ويقلب على خدمة اخرى. المهم هذا راه زعما ما كنقولش انها وضعية زوينه، ولكن اخيب حاجة تقدر توقع لشي واحد في une situation بغى يخرج معاهم العيب. salarié salarié. هو الطرد التعسفي، ولا هو هادشي اللي يقدر يطرا. انا اخويا كنخدم في واحد ال domaine d'activité اللي كاينين الناس اللي عندهم des dettes sous forme ديال des chèques، اللي هذاك اللي شاد عليه الشيك يقدر يخليه يدير اي حاجة بغا، يقدر يخدمو عنده فابور بلا خلاص بلا حتى شي حاجه، وما غاديش يدوي، parce que نهار غادي يدوي غيدفع عليه داك le chèque وغيمشي للحبس. كاينه واحد المهم. وانت داك الشيء اللي ما كديجيش على ديك الخدمه، الا ما قديتيش على. الا ما كانوش عندك الفلوس ديال بحال قلتي انت شاري واحد stock ما عندكش فلوسو، شري اخويا stock اللي عندك فلوسو. ما تندويش على ال domaine ديالك، ما عرفتوش انا، ما فهمتوش اصلا. تندوي الدراري على بنادم، دابا بنادم تيحشي بحال واحد الدري شيري، ها هو الدري شيري اللي باع دابا PC ب 3 المليون، عندو PC ناضي وكذا، ما يستاهلش 3 المليون، يستاهل اكثر. شيكات الدراري، بنادم ما يبقاش يشري واحد الحاجة اللي ما عرفتش، ما عندكش اخويا داك، عندك ما عندكش واحد ال salaire ولا شو سميتو، هاد ال montant ديال واحد الحاجة ما تمشيش ليها صاحبي، ما تمشيش تكريدي، ما تمشيش اصاحبي تسلف، راك غتمرض في حياتك اصاحبي. واخدم باللي قسم ليك الله وطلع شوية بشوية اصاحبي. اش تكريدي؟ انا الحاجة الوحيدة اللي كريديتها في هاد ال PC carte graphique، واحد فيها حتى لدابا. الى كنت انت الو البنكه. عاود عاود. الربا اللي كاين في القران عاود. كنهضروا على اضعاف مضاعفه. عاود قول لي الى حيت مشات لك ال connexion. الا كنت المهم parce que كنهضروا شوية على زعما الخدمة de manière générale، نهار كتبدا دير واحد التجارة ديالك ضروري كيخصك واحد ال financement، كيخصك باش تفينونسا هذاك voilà. هذوك الفلوس انت soit الا عندك شوية الفلوس كتخدم بهم، الا عندك شي fournisseur كتعرفو كيتعامل معاك كتخدم بالسلعه ديالو، ولا عندك البنكه ولا هذا راك كتخدم بهذيك البنكه مزيان. نهار تولي عبد عند البنكه. كتولي مثلا خدام فلوس واحد ال fournisseur وما عندكش باش تخلصو، هو عنده عليك des chèques، راه داك ال fournisseur كيملكك، راه الا ما خدمتيش معاه ب les règles ديالو هو. اليوم كنعرف الناس اللي كيسميو راسهم des entrepreneurs، اللي كاين انسان واحد يقدر ينهي ليه الحياة ديالو في دقيقه، وشي حاجة اللي غيمشي فيها للحبس، زعما ماشي زعما غير غيجري عليه ولا la condition financière ديالو ما غتبقاش مزيانه. هذا غير واحد الشق هضرت لك عليه من ناحية ان راه زعما حيت من قبيلة كنا كنهضروا بزاف على التجاره، على l'entrepreneuriat et cetera. بغيت نوصل message للدراري que راه هادشي راه كاين اكثر ملي كتكون خدام راسك، حيتاش ملي كتكون خدام انا كما قلت لك، ولكن اش داك اليوم، اش داك اصاحبي لواحد الحاجة اللي ما عندكش مازال ما وصلتي ال niveau ديالها، وتحاول تفورسي على راسك باش تطلع داكشي، تشري واحد ال quantité ديال واحد الحاجة ما عندكش، انت ما عندكش فلوسها، باش الاخر يشد عليك des chèques وطيح في داكشي. اذا خاصك دير حاجة ديالك وشور شوية بشويه، فعلا ما فيهاش عبودية حبيبي. او شي واحد عنده شي entrepreneur عنده شي حاجة ديالو، ولا شي واحد عنده شي شركة ديالو، ولا عنده فلوسها وخدام فلوس وتي فلوس وتيدورهم، ما كاين حتى شي واحد اخويا ما تقولش لي شي واحد غيلحسو ولا شي واحد غيطلبو على شي حاجه. عندي فلوس ها اخويا، سيزيت اخويا، سيزيت، كملت اخويا في الخدمة ديالي، غنكمل داكشي اللي كنصور اخويا هو باش غنجيب سلعه جديده، وهي غادا شوية بشويه، ربي غيسر. والصلاة ديالك اخويا، والوحيد اللي غتسول ولا غتطلب هي هو الله سبحانه وتعالى، غتيسر الامور باذن الله. ما تبقاش تقول هذيك الهضره. العبد هو اللي خدام عند واحد اللي تيضرب به تماره وتيصور به السبب ديال الفلوس. راسك. اللي تيعطي 8000 درهم، اجي 8000 درهم راه كثير هادشي، راه في عقل بنادم 8000 درهم راه كثيرة في المغرب، راه 8000 درهم ما والو. غا باش تكون في خبارك، شي واحد خدام 8000 درهم راه حتى هي والو اخويا، ما تفرحش. الناس خدامين ب 10 المليون وما تيدويوش. قال لك والله الا كاين واحد قال لك ضرب مليار في نهار، واش تفكر انت؟ مليار ما تضربها حتى في 10 سنين اصاحبي، حياتك كاملة ما تجمعش مليار. 8000 درهم تسطع عليا اصاحبي. ما كايناش ديك الهضرة ديال الاخر ديال 8000 درهم كثيره، 9000، لا نخدمي ب 5000. سير اصاحبي الله يعفو عليك، سير خدم اخويا ب 5000 الله يسخر لك. انا نبقى مجبده في هاد stream ما تنتخلص ما والو، ما نخدمش ب 5000 ريال، 5000 درهم. عندك ثلاثة les parties prenantes. 3000 درهم ما فيها حتى شحال، فيها 500 درهم النهار، ما فيهاش حتى 500 درهم النهار اصاحبي. عندك des clients ديالك ياك، انا ك entrepreneur داك ال client راه حتى هو تقدر تعتبره un patron ديالي في واحد le cadre. جينا نحيدو l'ego ديالنا ونحيدو داك السيد الى عنده une industrie urgente، ما غاديش نقول لكم شنو هي l'industrie بالضبط، mais انا داير معاه un contrat فين غن intervenir مع السبت والحد، غن intervenir السبت والحد. نفس الحاجة وعاد زيد على هادشي. الا ما خلصكش. اللي معاك. الا ما خلصكش. bien sûr. دابا انا خويا بلا نعطيك واحد الوضعية سهله، انا عندي واحد ال montant mensuel ديال les charges fixes ديال les salaires وديال انا راه ماشي زعما كنهضر معاكم كواحد un jeune بحالو بحالكم lança une activité ديالو ياك، انا ماشي انا ما غاديش lancer. Une activité هي هذيك اللي قلتي، une activité ديالي. الا ما كانوش عندي فلوس اخويا ما نقلب لا على les fournisseurs. اي اش كان قال لي واحد الاستاذ، مشات ليا اصاحبي، مشات ليا. زعما des investisseurs اللي غيعاونوك، ما نتسناوهمش اخويا، investir راسي براسي. عندي فلوس، حاجة غنيسر بها، ما غاديش نمشي نتعلق فين نتفلق اخويا، وفهمتي؟ هادشي اللي بغيت نوصل لك، هادشي اللي شي je viens pas من شي عائلة كتفينونسيني. انا كنت جالس واحد النهار في عمري 20 عام، عندي PC وفكره حمقاء وشوية ديال ال delusions خلاوني انني lancer هذيك l'idée و نديماري بها، فهمتي؟ ما ورايا ni تبارك الله ni عليك. بنكه ni financement ni حتى شي حاجه، ياك؟ وغادي بشوية بشويه، عامين وانا خدام راسي، عاد بديت كن recruter الناس. وصلت لواحد الاستنتاجات اللي اليوم راه كنسمع بزاف هاد ال discours في les réseaux sociaux ديال لا راك entrepreneur libre، دير اللي بغيتي، ال salarié راه عبوديه. لا، راه كاينين العبيد في les entrepreneurs اكثر من اللي كاينين في les salariés، حيت ال salarié راه في اي لحظة لا تسمح لي، واخا هو في اي لحظة يخرج، حتى الاخر في اي لحظة يدخل الحبس. انا وليت دير كاع واحد القلب، انت entrepreneur غتجمع الفلوس تتفرقع، خونا تيتسالك، انت راه كتجمع فيهم ما بغيتيش تخلصو، اجي واحد النهار اخويا ما عنديش، صيفطني للحبس. صيفطك للحبس اخويا، غتخرج تلقى فلوسك وانت عايش بخير. ومن بعد ياك ما كاين شي قانون تيحاسب على هادشي؟ ما تيقلبوش ديك الفلوس اللي عندك. انا خويا ما بغيتش نخلصك، ضربني بالحبس. شحال كاع شحال تضرب عند الحبس؟ فهم ضربه وخرجوا ويشدوك الفلوس. يخرج بحالو. Entrepreneur ولا شي واحد كيدير التجارة ديالو راه عندك ال salarié. ال client نعم. كمل كمل. ال salarié كيفاش يخرج؟ نعم، شنو قلتي؟ انا نقول قال لك لك ال salarié في اي لحظة يقدر يخرج. العكس، ال salarié هو اللي عنده العقلية ديال العبد اللي ما يقدرش يخرج. لا، ولكن قال لك عندك الحرية انك تخرج الا كنتي داير واحد الشركة وكان عندك des charges ما كان عندك كريديات. زعما هو عليه ضغوطات ما يقدرش. ما غاديش تحبس. معقول، هذيك من ديك الناحية كاينه. فهمتي؟ ما كتبقاش مسالة الاختيار لان ما كايناش هاد العقلية ديال واش باقي بنادم الدراري تيفكر بحال هكا، ما يقدش يخرج. باقي قدامي ليام، انا غنشوف هادشي باقي قدامي ليام الدراري. صعيب الحال، صعيب الحال. ودير في بالك كمني نقولوا انت مشيتي للتجارة وخدمتي لراسك، راه ال client ديالك باغي كاين ماشي الناس كاملين بطبيعة الحال، ما كنعممش، ولكن هادشي زعما l'expérience ديالي انا خلاتني interagir مع اخيب ما كاين في الناس واحسن ما كاين في الناس. لان شي حوايج كيبان فيهم الطمع. راه ال client غادي يحاول يستغلك وانه ما يخلصكش ويبقى يجرجرك. ال fournisseur ديالك الا كان عنده عليك des كان عندك des dettes ولا هذا، غادي يحاول حتى هو انه زعما يبقى ajouter عليك des commissions. ويسمح لي، رجول ال fournisseur ما خلصيش من حقه، وما تجيش عندي تشد عندي فلوس ولا نعطيك سلعة وما تقدش تخلصها ليا في الوقت. اصاحبي ما خلصتيهاش ليا في الوقت، غندير ديك الساعات اللي عجبني، ديك الساعات غنشد فيك كيما بغيت، حيت المشكل ماشي ديالي، المشكل ديالك اللي انت تحط راسك في مواقف بايخة، انت اللي فيك المشكل ماشي انا. سير معايا بالعقل اصاحبي، ما بقاتش. لا صاحبي لا ولا. المهم عطا الله الحوايج اللي كيقدروا يداروا. والاخيب حاجة واللي اصعب حاجة تقبلها هي ان ال collaborateur ولا ال salarié اللي معاك حتى هو ملي راه كيحاول حتى هو يشفرك des fois. Et انا واخا اشرح لي كيفاش غادي يشفر، كيفاش غادي يشفرك من جهة les caméras. حط بزاف د الحوايج اخويا، الا ما كنتيش انت اصلا حاط هادشي والناس ما تيطلقوش مشروع الا ما كانش parfait يا صاحبي، ولا كما قلتي تخدم راسك وانت مرتاح. انت صاحبي بنادم خدام عنده محل وعايش، تيمشي وقت ما بغا، تيرجع وقت ما بغا، ما تيضرب الحساب لا فلوس لا والو. السيد عنده داكشي اللي عنده خدام به، داكشي اللي صور تيخبي فيه شوية يقدر يدور به كدا، لما باقي تيجي به سلعه جديدة. واش اخويا انت تمشي تعلق فين تفلق خربيق؟ هذيك ماشي عقلية ديال، ماشي كنقول لك entrepreneur. اي واحد باغي يدير شي مشروع ماشي l'entrepreneuriat، اي واحد كما كان باغي يدير شركة كبيرة، باغي كاين بنادم هبيل باغي يدير شركة قداش وتيمشي يتسلف من البنكه. سالينا سالينا، ضعتي حياتك كاملة. كنعرف واحد المراة الدراري، انا اي واحد ما ننصحوش الدراري بالكريدي كيف ما كان. الكريدي. غيخرجك بال zéro وغتندم عليه حياتك كامله. تنعرف مرا الدراري شحال واش تخلص الكريدي، شاريه دار بشي 14 مليون، تخلص الكريدي من 2010 حتى لدابا ومازال ما سالاتوش، 1000 درهم للشهر ولا ما عرفت شحال، ويقدر كاع يكونوا كيزيدوا عليها. خويا خليها على الله وما تكريديوش الدراري، و zéro crédit. واللي تيقول لك كريدي ولا دوك الاشارات ديال الكريدي راه تيضحكوا عليكم. ما تكريديش اخويا، داكشي اللي عندك خدمتي عليه جمعتي شوية دير بيه مشروع ديالك اخويا، وركز في داك شوية اللي عندك، تيسهل عليك ربي ودعي الله سبحانه وتعالى يسهل عليك، تيسهل عليك الله بداك شوية، وداك شوية طورو بشوية وشوية زيدي طوري طوري طور، تيسهل عليك الله. ما عمرك تحط راسك في الموقف ديال تمشي تكريدي ولا تمشي دير شي حاجة ولا تمشي تجيب شي سلعه من عند شي fournisseur ما عندكش فلوسها وتيدير معاك واحد الوقيته وانت ما تترداش ليه، ديك الساعة غيدير فيك كيما بغا، داكشي اللي بغا. كيما نكون انا fournisseur وندير معاك واحد الوقت وما تجيبش ليا فلوسي، غندير فيك ما بغيت بالرجوله، بالرجوله الدراري. وسمحوا لي انا ميكروب بحال هكا، درت معاك الوقت ما جيتيش اخويا غنتحكم فيك كيما بغيت، ما بغيتيش غنصيفطك للحبس. هذه هي اللي كضرني زعما شخصيا اكثر من ال client ولا ال fournisseur، حيت ال client ولا ال fournisseur كنعتبرو براني مني ليه ديك الساعة. انا ما خرجت لك ال marché حتى صافي، راه كنتقبل les risques اللي كاينين. mais انسان اللي كتخرج مثلا، كنهضر على راسي انا، je recrute الناس كيكونوا sortis d'école. الحمد لله كاع الناس اللي كيخدموا معنا، même les stagiaires، ils sont rémunérés. Les salaires اللي كن proposer يو par rapport les profils اللي كن recruter يو بالنسبة لي راه ils sont corrects، وما كنطلب من حتى شي واحد يجاوبني وراه شتي كنساليو مع 6 ونص، 6:31 ما تجاوبنيش. انا ندير معاك contrat فيه 44 ساعة في السيمانه، راه كافياني ديك 44 ساعة في السيمانه. الا خصني اكثر منها راه غنقول لك خويا خدم heures supplémentaires الا ممكن، وراك كتخلص عليها 25% plus cher que. ما عرفتش كنت باغي نقول واحد الهضرة ولكن ما خاص الانسان اللي يفكر قبل ما يدوي. كنت باغي نقول للدراري ما نخدمش انا، واخا تعطيني فلوس ما نخدمش، دوك السوايع الاضافية ما نخدمهمش، واخا تعطيني فلوس ما نخدمش ديك السوايع الاضافيه، ما عرفتش علاش ما تعطيني فلوس ما نخدمهمش انا كاع. que الساعة العاديه. يعني تنهضر معاك من la perspective ديال شي واحد اللي ما باغيش ندير. ناخذ شي حاجة ديال الناس الاخرين، ياك؟ Que ce soit fournisseur، client او اللي خدام معاك. ولكن شنو تعلمت انا مع الوقت، c'est que اللي خدام معاك من نهار كيشوفك شحال كتدخل، حتى هو واخا انت راه عاطيه كاع الحقوق ديالو. كاع المسائل ديالو. كيولي باغي pourcentage. بحال انت. بحال انت alors que انا بيني وبينك زعما انا غدا ما خلصنيش ال client ما غنقولش لك خويا راه ما ندوزش لك ال salaire، لا ال salaire ديالك نهار واحد غيدوز. تخلص ال client ولا ما تخلصش، هذاك انا اللي واخد ال risque ماشي انت اللي واخد ال risque. ولكن هو ال client ما غنقولش لك خويا، alors que المسائل ديالو كيولي باغي pourcentage. بحال انت alors que انا بيني وبينك زعما انا غدا ما خلصنيش ال client ما غنقولش لك خويا راه ما ندوزش لك ال salaire، لا ال salaire ديالك نهار واحد غيدوز. تخلص ال client ولا ما تخلصش، هذاك انا اللي واخد ال risque ماشي انت اللي واخد ال risque. ولكن هو ملي كيجي اسمح لي اخويا، يقدر خويا ما تنتيقش اخويا باللي هو بنادم تيتسيزا وبنادم تيطراو ليه مشاكل، ولكن بسبب اش؟ بسببك انت اللي ما قاريش ال marché، ولا انت اللي ما فكرتي لداكشي قبل، ولا انت اللي درتي شي مشكل مع des clients، ولا داكشي ما بقاش يجي، فهمتي؟ ولا تدور ديك الهضرة مع واحد القانون كاين في السوق الدراري، درتي شي حاجة زوينة تيعرفها هذاك اللي درتيها معاه، درتي حاجة خايبة تدور في السوق كامل، تدور في ال marché كامل كاملين تيعرفوها. حاجة زوينة كتبقى بينك وبين الاخر اللي درتيها بينه وبينه، هادشي في ال marché. إيه كما قلت لك درتي شي مشكل مع des clients ولا شي حاجة راه تما تفرقعتي، راه ما غاديش يرجعوا لك اللور. والرسول صلى الله عليه وسلم راه دعا التجارة، فما يمكنش. انا تنتيق بهادشي، الا درت شي حاجة غيسهل عليها ربي فيها، حيت الرسول دعا عليها. وقبل ما ندير داكشي خاصك تكون قريتي ال marché. عرفتي ال marché علاش غي شنو باغي في داك ال domaine اللي تدير انت، عاد تيسر، ماشي اجي وطبو وحط رجليك في الغيس. ما هذيك. مثلا ان ما تحط رجليك في الغيس، حط خشبه غتحط رجليك في الغيس. ان كيبدا انا واحد الغلط كنت كنديرو شحال هادي هو ما كنت كنخبي حتى حاجه. يعني عندنا واحد ال système في الشركه، كتقدر تدخل كتشوف الشركة شحال كتدخل، كتشوف les marges ديالنا، لانني كنمشي من واحد المنطلق واحد شوية افلاطوني واللي ما بقيتش كنديرو، اللي هو ان ما حدي ما كنديش ديال الناس وما كنديش شي حاجه، ما عندك لاش تتبعني. ولكن زعما plus انا امثلة صغار نعطيهم لكم. كانت معايا une salariée اللي recruté تها من مدرسه، يلاه باغا تخرج، يلا غتخرج، تخلصات في le stage ديالها، خدمت معنا un CDI. عيطات لي في une urgence، زعما ان على اساس راه عندها شي واحد في ال clinique، عطيناها un crédit من عند la société باش انها تخرج هذيك la personne من l'urgence. من بعد اكتشفت ان راه ما كاين لا كريدي لا والو، السيدة هزات الفلوس وهربت للشينوا. دايها اخويا، دايها اخويا، راه كاين des messages، كاين كلشي، دايها اخويا، كاينين ميساجات، دايها اخويا. اسهل حاجة، عادي جدا، بحال هادشي كاع ما تسوق ليه انا، بالعكس مزيانه ليا. وغنرد من الشينوا هادي الاولى تكون فرحانه، كاينه في الشينوا وغنرد من الشينوا. ثاني حاجة غنسد على ما في الحبس. ثالث حاجة غنتسنى فلوسي، ما جابوش فلوسي غنغرق ما حباساتي، غنبكي عليهم انا لا دوك باش نشري السلعة وغادي نكثر عليها وغنسد على ما شي 5 سنين ديال الحبس ما تخرجش، وبقاو باركين عليا في الحبس بحق صافي. باش نعطيك امثلة ان راه المشاكل في الخدمة راه ما كتساليش ملي كتبدا في l'entrepreneuriat، بالعكس راه كتحل عليك واحد الشق. ولكن كتكون زوينة المشاكل ديالها، تكون زوينة حيتاش كيكونوا فلوس، ماشي بحال واحد انت راه تقدر تطلع حتى ل 10 المليون في الشهر، واحد pauvreté تعطيه 8000 درهم، اش من 5000 درهم. اخر انا اللي كنهضر معاك دابا يلاه هادي واحد السيمانه. هو انا الصراحة اسمح لي قاطعتك، هو الصراحة خصني نبقى نقول 8000 درهم، 5000 درهم ما بقوش يخدموا بها الناس. كيبان لي يعني risque ماشي عبوديه، بعدا انا كنشوف risque ماشي عبوديه. OK. كاينه هادي كاينه. OK انا غادي نعطي الراي ديالي. شكرا بزاف بعدا على هاد الوضعية اللي حطيتينا فيها وحليتي لنا واحد الباب فين الانسان يقدر يفكر ماشي من جهة الاجير وانما من جهة المشغل. وباش حتى شي واحد لا بغى يبدا شي projet ولا شي حاجة راه غياخذ واحد الفكرة. d'accord. donc انا كنشوف هي الحرية كمفهوم بالنسبة ليا هي واحد الوهم اللي كنبقاو تابعينه وباغيين نوصلوا ليه وعمرنا. ما متفقش معاك، ماشي وهم. الحرية ما عمرها كانت وهم، كون كانت وهم الحرية كاع ما تسمى حريه. الحرية ماشي وهم حبيبي. الا بقيتي كتوهم راسك بشي حوايج اللي فائق تفوق الحريه، لا ممكن تكون عندك حرية ماشي دير والو في النهار ديالك، تمشي فيما بغيتي، تريح فيما بغيتي، ولكن راه منين هادشي بوميدان ضروري واحد شوي، ضروري النص ديال وقتك خاصو يمشي في واحد البلاصة اللي ما فيهاش الحرية، تعال من بعد باش تعيش الحرية، فهمتيني؟ هادي هي تدوع الخدمة الدراري، ضروري بزاف منك انك تخدم باش تجمع راسك شوية الفلوس وتعيش بهم ديك الساعات. entrepreneur راه الدراري راه الريح انا في افران، الو السلام عليكم، صيفطو السلعة قدوها، الاخر ما يقدش يريح في افران ويخدم الخدمة، خاصو تسد عليه تما باش يخدم، و تعطيه ما كيعطيوش الدراري لحد لحد، تيعطيو لحد لحد تيعطيو، ولا عطيتي تعطيه 20 يوم في العام ولا 25 يوم ولا شهر كاع. هذا راه ماشي التعدو، هذا راه ماشي العبودية، فوق العبودية. الناس اللي كانوا كيبنيو الاهرامات ما كانوش كيديروا لهم بحال هكا. donc بزاف الناس كيسحابهم الا خدموا بوحدهم راه غادي يكون حر انه يفيق وقت ما بغى، ولكن فاش تكون انت هذيك ماشي حرية، هذيك ماشي حرية تفيق وقت ما بغيتي، ماشي حرية هذيك اخويا بلال. سمح انا الا كنت كنبغي واحد الحاجة غنفيق لمهم مع 5 الصباح ما يهمنيش شي، انا الا كنت كنخرج فلوس من واحد الحاجة وما يهمش اصاحبي، ما يهمش اصاحبي، ونفيق مع 5 الصباح. نخدم خدمتي اخويا مع الوحدة النهار نطفي نسد، سير اخويا تريح، عيش ليا مع راسك، ما تتسنى من حتى شي واحد يخلصك، وما تتسنى من حتى شي واحد شي حاجة، خدام من راسك وعايش راسك، وتحل وقت ما بغيتي وتسد وقت ما بغيتي، دبر راسك. داير مع راسك واحد ال contrat وداير واحد ال business اللي انت عارف كيف. علاش ماشي عبودية؟ حيت ديالك هذا كنت خدام عليه واللي صورتي كتديه، ماشي بحال واحد خدام عندك ودوك الفلوس اللي تيضرب تيجيب لك تيخدم لك، نقولوا دابا تخلص 8000 درهم تيخدم لك 8000 درهم 4 ولا 5 المرات، تديها كاملة انت تعطي مرة واحدة 8000 درهم في الشهر. هذا هو المشكل، وتتبقى ساد عليه، هذا هو المشكل الكبير. كيفاش غيربحك داك ال business وكيفاش غادي يخسر داك ال business ويخسرك معاه، كتولي حاط واحد الشروط، انا خصك تفيق بكري، خصك تمشي تحل مثلا كان عندك محل خصك تخدم، خصك تسهر، كتولي خدام اكثر كاع من انك تكون salarié. غتصبر واحد شوية ومن بعد تخدم معاك بنادم غتبقى ناعس، كتولي ما كاينش هاد الهضرة، كتضرب تماره اكثر، وكتلقى راسك بلاص ما يقول لك واحد فيق مع 7 انت كتفيق مع 5، حيت ال business درتي شي حاجة اللي ديالك. غتجي غتقول لي OK راه كتبقى ديالك وكتربح اكثر، ايه، ولكن راه كتضرب تماره اضعاف مضاعفه. ولكن المشكل اللي كيجيني كاين انا في المغرب ما عرفتش الدول الاخرين، هو يلا لقينا كنهضروا عليها اليوم وحتى البارح، هو انه عايشين في واحد ال hard mode، يعني فين ما حطيتي راسك كيف ما تبوزيسيونيتي كتلقى المشاكل مع الناس. يعني كنتي patron تلقى مشاكل مع بنادم. مشكل المغرب هو هذا، تلقى مع بنادم زوين مع بنادم خايب كثير، الزوين الخايب كثر من الزوين، ما حاملكش كثر من اللي انت عزيز عليه. تتكون تعرف كثرتي جوج الناس تيكون عندك معاهم في شي اتولي ولا شي حاجة، كندوي على ال domaine ديالي انا ك bijoutier، تلقى جوج الناس واخا ما جربتش انا فاش دوزت stage ما عندي مشكل مع حتى شي واحد، ولكن بلا ما تعرفش شنو عندهم من الداخل. عشان ما دوزتش في شي بلاصة اللي فيها دوك الناس الغاي، دوزت دراري فين كان دراري عاديين، ناس عاديين دوزت معاهم وصافي. المهم الدراري تلقى بنادم واحد جوج اللي عندك معاهم ديك البلاصة، والاخرين كاملين ما عندكش معاهم، ما تدويش معاهم، وبنادم كيدير تجي انت بعياق كاين خويا خليها على الله، بنادم خليها على الله. خدام عندك باغي يطيحك، غتلقى مشاكل مع الشريك ديالك باغي يحفر ليك ولا ما باغيكش تمشي مزيان، غتلقى مشاكل مع الا كنتي خدام غتلقى مشاكل مع ال patron حتى هو باغي يحقر عليك، خرجتي برا غتلقى مشاكل مع الناس. يعني ديك الحرية المطلقة ما عمرك ما تلقاها، عمرك غادي تلقاها. وديما غادي تلقى بنادم كيخلق لك مشكل واخا تكون نتايا الحرية المطلقة عمر ما يلقاها الانسان الا كان كيقلب على الحرية المطلقة. اللي بغى يشرح لك الدري اسمح لي انا نشرح لك خويا. انا غندير مشروع كما قلت لك في الاول، ما غنمشي عند fournisseur، ما غنمشي نتعلق فين نتفلق، داكشي اللي عندي غنعطيه لل fournisseur يعطيني السلعة، ما غاديش نزيد، ما غاديش نمشي نكريدي من البنكه، ما غادي نمشي ندير والو. غنكون خدام قبل، جمعت شوية الفلوس غندير بهم مشاريع غنبدا به راسي شوية بشوية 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 تيكبر. ديك اللحظة فاش يكبر شوف ما تيهمش اصاحبي، الا كنتي داير واحد الحاجة ديالك ما تتسماش باقي هذيك عبودية، حيت انت خدام عند راسك، ما تيهمش اصاحبي. ما تبقاش تقول لي انا عبد عند راسي، ما يمكنش، ما كاينش شي واحد اللي عبد عند راسو. انا خويا خدام راسي، عندي حرية، ونسد مو كاع المحل نسدو، ما كاين اللي يدويني. انتم شنو بغيت نوصل لكم؟ انا خويا غنمشي نخدم داكشي اللي عندي وغنطورو شوية بشوية شوية بشوية شوية بشوية حتى غنولي مخدم معايا بنادم. واحد اللحظة تيولي عندي 5 6 الناس 10 الناس اللي كانت شي بلاصة اللي يلاه في البداية. اش غتبقى دير انت؟ يقدر كاع تحط شي واحد مدير بحال قلتي انت الخدمة اللي كنتي كدير غيولي يدير هذاك المدير، وغتحط شي chef d'atelier بحال هادشي اللي تدير ديال bijouterie، chef d'atelier وشي واحد شي مدير حاضي ديك l'atelier عندك، وانت مريح اخويا تجي تسركل. الحاجة الوحيدة اللي كتعرف هي تجيب ليهم السلعة، السلعة انت تجيبها حيت خاصك تتحرك. mais كاين واحد اخر ما يتحرك ما والو اخويا، نبقى ناعس انا فشي قنت، انت جيب السلعة دير هادي دير هادي غتخلص. ولا جا قال لك راني جبت السلعة، شنو درتي كاع؟ راه هي الساعة اللي جبتي. شنو ديما تتحاول تهبط من بنادم، وهادشي اللي كاين. مابقاش تقول لي انا هادشي اللي كاين. انا خويا غنخدم غنتقاتل ديك ما تتسماش عبودية، ديك المقاتلة اللي ضربت على راسي غنطور داكشي. وغنخدم معايا بنادم. واحد اللحظة غتولي جالس، واحد شوية غتولي جامع الفلوس، واحد شوية غتشري شي اتولي ولا جوج وحدين اخرين، ها انت مخدم فيهم بنادم، ها انت كاريهم اتولي كاريها. انا واحد السيد باغي يولي باغي يخدم في هذا الشيء، غتعطي اتولي هو كريها ليه، وانت تشد الكرا ديالك وانت مرتاح وانت بعيد على كل صداع. خدم فيها بنادم واحد اخر يقدر كاع الا كانت هذيك ال niveau طالع على هذيك، تهز هذوك الناس اللي عندك في الاولى اللي كتعرف بان ال niveau ديالهم طلع، غطلعهم للثاني وغتزيد لهم ال salaire، غيفرحوا. اذا زدتي لهم ال salaire غادي يفرحوا، غتولي عزيز عليهم وغتولي بينك وبينهم واحد العلاقة زوينة. ديما خاص تكون بينك وبين الدراري اللي خدامين عندك علاقة زوينة، les salariés اللي خدامين خاص تكون بينك وبينهم علاقة زوينة صافي. وديك الاولى غتجيب ليها عاوتاني بنادم، وها انت غادي شوية بشوية تطلع في ال niveau، تطلع في ال niveau، تطلع في ال niveau، ولكن ما تطلعش بزاف، حيت شي وليتي مطلع بزاف غتولي في مشاكل ما بينك وبين راسك. هاد تما فين غتولي المشاكل في بينك وبين راسك. الا كثرتي بزاف في الفلوس تتولي في مشاكل بزاف وتتمرض بزاف. كاين اللي كيوصل فيها تيولي قاتل شي واحد، اقسم بالله انا قلت لكم الدراري، حيت قوة الفلوس دير بزاف د المكاريب في الراس، د المطارق، وما فاش بقاو بزاف شي اللي عندك بزاف د الفلوس ما تتعرفش فين تحطهم اصاحبي، تتولي مريض. الا خصوصا الا كنتي مريض حط هنا وحط ليه وحط ليه، وخويا دورتي بيك بزاف د المشاريع اخويا، راه كي غدير تعيش غتولي مريض اصاحبي. كثرتي 3 د المشاريع 4 الا كثرتي كاع، وما باش يلاه تقياجي معاهم كاملين اصاحبي، راه ما يمكنش. 4 بركة الدراري، وانت شداده انت شداده انت شداده، تتخلي لهذا تتعرف في الاخر الشهر تدور عليهم كاملين، تتشوف داكشي كيفاش باقي الرقص. السلام عليكم. هو انه واخا تكون انت ما كتغلطش، واخا تكون rigolo، واخا كتكون كتعطي لكاع الناس الحقوق ديالهم، ما كتظلم حتى شي واحد، ما كتعدي على حتى شي واحد، ما كدير ديال حتى شي واحد، كاينين الناس. واش طريح الوالد الدراري واخا هكاك اللي ما صافيينش، اللي ما مريقلينش، اللي غادي ياخذ من عندك كريدي وما يردش ليك، اللي غادي تعطيه فلوس ويهرب بهم، اللي غادي يكذب عليك، اللي غادي ينصب عليك. تلقاهم تخلويض كاين وفين ما غادي يكذب عليك، اللي غادي ينصب عليك، تلقاهم تخلويض كاين وفين ما كنتي. يعني ماشي وما عمر ما تلقاش واحد بحال يعني ماشي ديما الاجير هو الملاك وال patron هو الشيطان، ما خصناش ناخذ هذه الفكرة، وانما الشيطان كاين في الانسان كما بغى يكون هذا الانسان، وكما درتي لا راه غادي تلقى مشاكل. voilà هادشي اللي بغيتي توصل. كنظن زعما هو هذاك فيه داك الخبث ديما كاين في الانسان. الى زعما الا كان خصني نختم بشي فكرة دابا، شتي زعما بالنسبة للناس اللي مازال باغي يمشيو في الطريق، شتي واخا تلاقاو بهاد الناس ما تخليهمش يبدلوكم شكون نتوما، زعما يبدلوا الشخص ديالكم ولا المعدن ديالو كيفاش داير. الا كنتي انت واحد الانسان مزيان واخا تلاقى ب 20000 شفار خليك انسان مزيان، حيت نهار غتبدل هو كاينه شي. الا كنتي انسان زوين تلاقى اللي بغيتي قداش ما بغيتي ما زوينينش خليك كيف ما انت. ثقوا بيا الدراري، هادي قالها لي واحد الانسان و vrai حسيت بها، vrai خاصك تكون واخا يكون الاخر ميكروب بقى كيف ما انت، ما تكونش بحال ما تهبطش ال niveau. هو النهار هذاك الناس ربحوا لانهم بدلوك انت كيفاش غيجروك عندهم في تيرانهم، غتولي انت بحالهم. خليك ماشي تسمع راه فلان كي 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 كيتكرفس على les salariés ديالو، تنوض انت دير نفس الحاجة تقول راه ما عندي ما ندير. لا انت دابا هادي à part هذاك الشيء اللي قلتي، هادي واحد الحاجة واحدة اخرى اللي هي ما عندكش شخصية، هادي à part حاجة واحدة اخرى، هادي حاجة لا توصف، هادي بزاف هادي كاع. لا خويا خليك انت الا عندك واحد الايمان بواحد ال méthode في الخدمة ادوبتيها، وراه التيسير كيجي من عند الله تعالى. حاجة اخرى اللي زعما سمحوا لي خديت من الوقت ديالكم غير باش des petits messages نباسيهم للدراري اللي بغاو يتلونساو. الله يخليكم ما تدخلوش في des dettes، ما تعطيوش شيكات، ما شي قلت انا في الاول، انا راه ماشي entrepreneur، انا راه فوق entrepreneur برجول، انا رائع جدا، انا ممتاز صويب، راه اوف خليفة. انا ما تخدموش بفلوس الناس الاخرين وتقولوا حق، ما تخدموش بفلوس الناس الاخرين وتقولوا حق راه غندخل فلوس وغندير. قلتها في الاول، هادشي قلتو الدراري في الاول قبل ما تقولوا، ما ديروش هاد الاغلاط اللي كيديروهم. يا ودي انا ناضي حسين. انا خاصني نبدا مشروع وغيتيسر هذا المشروع ان شاء الله. الناس اللي غتخدموا معاكم ردوا البال شكون الناس اللي كتختاروا. et اهم حاجة من هذا الشيء كامل، حاولوا تستمتعوا، parce que راه في الاخر دخلتي فلوس ولا ما دخلتيش، هذه راه واحد l'expérience زوينة في الحياه. وكتبقى السلام عليكم، وانت خدام راسك وعايش راسك whatever، فين المشكل؟ risque. هادشي السر الدراري، غندير واحد المشروع.